الحاصلون على المركز الأول في المسابقات الدولية حول العالم يشاركون في الموسم الثاني لبرنامج محفل، ويقلدون عمالقة القراء المصريين مثل القارئ عبد الباسط عبد الصمد والقارئ الشحات أنور. هيا بنا نستمع إلى تلاواتهم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. أحسنت. الله الله. أي والله فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا. اللهم آمين. أجمل جملة. لأنه تبعك، لأنه لك. وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. الله الله الله. يا سلام. سلم. ما شاء الله. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. كمان ربنا كمان. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. نعم نعم. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. أيوة. الله. إنك لا تخلف الميعاد. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب. الله. إن كل نفس لما عليها حافظ. الله أكبر. بسم الله
ما قدر الذي خلق فسوى ايوه كده. والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى. ايوه حلاوتك. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. الله يا سلام. سلم يا عين يا عين. وين مختصر؟ وين بدك تختصر؟ الله. نعم نعم. هلا نعم. إنه يعلم الجهر وما يخفى. أحسنت أحسنت. بارك الله فيك. ونيسرك لليسرى. أحسنت يا حبيبي أحسنت. جميل. وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. وجاءت سيارة فأرسلوا والدهم فأدلى دلوه. فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام. فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام. وأسروا بضاعة والله عليم بما يعملون.
وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. وقال